السلام بنات، غنصايب معكم هذا الروز الفور اللي كيجي لذيذ بزاف وكيبغيو وليدات الصغار. هنا خديت الروز ال glacé البنات، ضفت عليه الملحة، ضفت عليه الماء ودرتو يتسلق نص سلقه. هنا بعد ما تسلق كنديرو في واحد الصفايه ونصفيه. هنا خديت البنات اناء، درت فيه شوية السمن وشوية الثومه محكوكه، شوية القزبر والمعدنوس مقطعين، وشوية الحامض مصير. ضفت شوية الملحة، شوية سكينجبير، شوية الخرقوم عرق، شوية البزار، شوية التحميره، واحد شوية الحارة البنات، مطيشه مركزه ديال الطماطم. ضفت زيت الزيتون وزيت العادية البنات، وخلطتهم مزيان مع الزيت، ما كديروا لا ما والو. هنا خديت الدجاج درتو بهذا الشكل، ثقبته البنات باش تدخل فيه العطريه، ونشحروه مزيان بالعطريه، يعني تدخل فيه العطريه ونخليه مرقد في العطريه. هنا رقدته مزيان البنات في العطريه وخليته كيشرب العطريه. هنا البنات كتدخلوا في العطريه مزيان وكتخليوه يرتاح، يعني كان عندكم الوقت. هنا خديت شوية واحد البصله صغيرة وواحد شوية القزبر كما تشوفوا دوك الواد ديال القزبر. هنا خديت شوية البطاطا، شوية الخيزو، اي خضرة ديروها مع البنات. هنا خديت الروز ديك العطريه قسمته، درت الخضرة والروز، الدجاج درتو يطيب هو والخضره هي الاولى تطاب نص طيبة، عاد ضفت عليه الروز. هنا بعد ما طاب كنكفيو البنات، خديت الدجاج حمرته شوية، قلبنا البنات الكسكاس، حيد ديك البصله والقزبر اللي عطاو اللذة، حيدناهم وحمرت الدجاج شوية ودرتو الفوق. نتمنى يعجبكم وبالصحه.